زياش سيرفع كرة، سيسدد، سيسدد زياش وجول! حنا شفنا ماتشات قبل ديال la compétition، استفدنا منهم بزاف ديال الحوايج. خصك تجيري الماتش، خصك تعرف امتى تبريسي، امتى ما تبريسيش. اليوم الحمد لله شفنا une grande équipe، فرقه اللي منسجمه. هذه اللي عجبتني، الدراري بداو كيفهموا. من الاول كنهضروا على هادشي، هذا climat، بغيتي تبريسي ديما غيصيدوك. المغرب استطاع أن يبدأ المباراة بإيقاع نوعا ما متوسط بسبب العامل البدني وطول المسابقة، حيث أن المباراة التي لعبها المنتخب المغربي أمام المنتخب التنزاني كانت في جو جد صعب، درجة حرارة عالية ورطوبة مرتفعة. ومن تعليمات واضحة من المدرب المغربي وليد الركراكي كان عنوانها واضحا من البداية: الفوز ولكن بأقل.